يدعي السنة ويثقل عليه المدح لأهل البيت، استغفر الله. يدعي محبة أهل البيت ويثقل عليه مدح للصحابة، استغفر الله. ذا ربي مدح لهم كلهم، وذا ربي مدحهم كلهم وسط الكتاب العزيز. يقول عن الصحابة كما سمعت والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان. إيش الخبر يا رب عن هؤلاء؟ قل لي. الناس تكلموا منا واحد يقول تاريخ، وواحد يقول سند، وواحد يقول عندي، وواحد يقول إيش تقول يا رب؟ قال رضي الله عنهم ورضوا عنه. يكفيك وما يكفيك، خبر باريك جل جلاله. رضي الله عنهم ورضوا عنه. روح دور لك رضا أنت، يمكن مسخوط عليك، يمكن غاضب عليك يا بار السماء والأرض. لا تتكلم على هؤلاء، دور لك رضا. هؤلاء قد نشر الله الرضا عنهم في الكتاب. وإذا قرانا السابقين والمهاجرين الأنصار دخلوا الصحابة ودخلوا أوائل أهل البيت، فهم من السابقين الأولين. من المهاجرين كسيدنا علي بن أبي طالب وبنات المصطفى هم السابقون الأولون.